حاجة. لقيت لك الحل. طج بسمتك هون لشوف. على شو بدي ابصر؟ لا يا ابو كامل، على شو؟ معقولة ما في ثقة؟ مشان طلع على بيتها. طج طج. ريحني. راح وديك على جهنم الحمراء. هاي اعترافاتك انه انت قاتل الزعيم وابن الزعيم وسارق خزنة ابو عرب. لك الله لا يوفقك يا ابن الحرام، الله لا يوفقك. لك بدك تحملني جرم انا ماني بذنب فيه، بدك تحملني جرم انا ماني ذنب فيه. لك الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم. اخ.